السلام عليكم ورحمة الله، مساء الخير عليكم، كيف حالكم؟ إن شاء الله كويسين يا جماعة. يا جماعة السريع كده يا جماعة، أنا قررت إذا ما حققت زي ما أنا دايره يا جماعة، زي ما أنا عايزه، التاجية دي ما بقلعها من راسي. دايما أبدا بنجيكم بالتاجية دي بالذات، بنفس التاجية بنجيكم إلا ما أنا أحقق اللي أنا عايزه. تمام يا جماعة؟ وتحية كبيرة لأسرتي اللي متكون من 13 نفر يا جماعة، تحية لكم. هاي انتوا اللي معايا يا جماعة، هذا الأسرة الوحيدة يا جماعة في الدنيا دي 13 نفر. أسرتي كلها يا جماعة في الدنيا دي كلها 13 نفر، أو اللي عندي. إذا عايز تخش من أسرتي تفضل، مشكور مشكور، لكن ده كلهم يكون قاعد هنا، ده لازم يكون شنو؟ قاعد التعجية دي. إن شاء الله كويسين يا جماعة. فدايما وأبدا يا جماعة دينا نتمنى الخير والعافية والصحة. طالما الصحة موجودة يا جماعة كل شيء ممكن في الدنيا. أهم حاجة الصحة يا جماعة، الصحة، الصحة قبل كل شيء. فإذا وجد الصحة إذا تستطيع أن تفعل كل ما تريد. هذا صحيح بالتأكيد طبعا. نهاركم سعيد، لا تنسونا يا جماعة.